احبابنا غير عزاز، السلام عليكم. اهلا وسهلا، مرحبا بكم. ماني كنتكلم بخير وعلى خير. ويا داغ الفرح ان شاء الله. الحلقه هذا داغ نسمع السيمي كي كنا المقامات اني وزارنا عزانين غصر ان شاء الله. راه نزري ديسك المجموعه عايز نزار دوني تزري دوني تزري وكاين نوهي زايد فعلا. هذه دوني تزري غاري وانا رانا يا حليمه دوني تزري على اي حال. يمدو كان نغلي راين الاغنيه هذا تسنى اللي نوت كيسلان هاتي نسند بالطلب ان شاء الله وراي لي غير على خير. الاغنيه هاد كنا المقام لا هاتي انت تايد. كانت الاغنيه هاد غير العزف نس غير هادي ان شاء الله. راه كشمس لي نوت نس لي كيسلانين الاغنيه هاد تقاتي مجموعه زنزار. مجموعه هادي زنزار اغنيه تقديمت درسنتني تلا درس يعني رانا لانه يا العهد زنزارنا النعبد هادي اسمها المجاديل. تخدم باسم المجاديل ماشي زنزار. هاكودا الا قمات المرحوم عبد العزيز الشام خاطي والله ربي يسر رحمته ولا انت تلا درس المجموعه زنزار. عبد الهادي داد مولاي ابراهيم داد الحسن بوفرت لاتي والله ربي يسر رحمته التودي والله ربي يسر رحمته رجال الله عمرها دار مولاي ابراهيم دبويد الدراري كله ارتخدم باسم المجاديل. وكان تين المدان ارتدربنا غدار دار حسن بوفرت لاتي رحم ربي اما سيت المكان ارتين الجاف غين زكان غينا غتدربنا ميدنان غينا كل صوب نشغل غينا كل سكادنا اللي دارسني لان اللي فوغن بقوه فعلا فوغن تيان الجهد سكن البلاصه دوفيت غير بلاصه يعني بلاصه سكنت عالميا يعني ما دلينتني البلاصه لا دارسن تني كان فنانه ماشي سا كتعلمن كان فنانه اسكا ورفوغ نسمى العالميه يعني التجار غاكودان يعني باش تنسف العالم غاكودان كان محليين اول تدربنا غين بخير وعلى خير كي اختيار درس نتدو غير الجرف غين غير تقدم لانه كان يبدو كالينو نسلك لهنا دا خير دريت كان غير حشاشو كادير ولا نتني على اي حال. ميدان اللي غد فوغن ديال القوه فوغن تسكن البلاصه نسن بين الفروق العالميه. وداني على هذا الاغنيه يمي حناتي اغنيه اللي قبل نتي رومين بلا كلشي الحين رومين ولا عرب ولا كله ما يخلق ربي قبل الاغنيه لان تلقى اغنيه بمعنى الكلمه. كلا الكلمه الام احلى حاجه في الدنيا تلقى الام. اللحن الفولكي الاداء الايقاع الاصوات الكورال يا سلام. الاغنيه انتو فيها الاقبال ان نريس الاغنيه دوني تزري هذا سيدي الا قيس الحروف اللي قيس الا قيس سين صولات صول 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 لا دياز لا ديكا بلونشي خزيف صول سين صولات يلا بيكار ديال لا دياز يادني ديال لا بيكار بلونش صول لا دياز لا صول لا دياز لا صول لا يلا لا
لا دياز يا ابني لا صول صول لا لا دياز لا صول صول لا لا دياز لا دياز لا صول صول لا لا دياز لا. عندنا لا بريمير بارتي. لا دو دو غي لا دياز لا صول لا دو دو غي لا دياز لا صول لا جيز لا لا دو دو غي لا دياز لا صول صول دو دو لا دياز لا صول دو دو لا دياز لا لا دو دو غي لا دياز لا صول صول دو دو لا دياز لا صول صول لا لا دياز لا دياز لا صول صول لا لا دياز لا صول صول لا لا دياز لا دياز لا صول صول لا لا دياز لا لا دو غي لا دو دو غي لا دياز لا صول صول دو دو لا دياز لا لا دو دو غي لا دياز لا صول صول دو دو لا دياز لا. عندنا لا بريمير بارتي خمس الاغنيات غير ان شاء الله راه نزري. لا دوزيام بارتي. La do, la ré, c'est la doire. C'est deux fois. La ré, la ré. Zaitas de ré, ré. La ré, ré, mi, fa. Ré, mi, fa. La ré, ré, mi, fa. Mi, ré, mi, do. Mi, ré, mi, do. La ré, ré, mi, fa. Mi, ré, mi, do. عندنا دخل la deuxième partie. La ré, ré, mi, fa, mi, ré, mi, do. Fa, fa, mi, fa. Fa, fa, mi, fa. Do, la dièse, do. Ré, do, la dièse, sol, la. Fa, fa, mi, fa. Do, la dièse, do. Ré, do, la dièse, sol, la. La, ré, ré, mi, fa, mi, ré, mi, do. Fa, fa, mi, fa. Do, la dièse, do. Ré, do, la dièse, sol, la. كده تلقى الأغنيات. نعاود إن شاء الله باش نستافد مزيان. صول صول لا لا دياز لا دياز لا صول صول لا لا دياز لا صول صول لا لا دياز لا دياز لا صول صول لا لا دياز لا لا دو دو غي لا دياز لا صول صول دو دو لا دياز لا لا دو غي لا دياز لا صول صول دو دو لا دياز لا لا غي غي مي فا مي ري مي دو فا مي فا دو لا دياز دو غي دو لا دياز صول لا. هكذا تلقى الأغنية ديال المجموعة يزنزارن. تلقى أغنية قيس حتى النوع عندنا لا ميزيك اسبانيول تلاقيس المقام السبليون تنتني تلعب نغين تلعب نغين يعني غير كان فتفول كي المجموعة يزنزارن تاتور ورتسير كي غير غمس المقام شحي تلقاو فاير على العالم. تسفل جميع انواع الموسيقات العالميه غتسفل يزنزار تسفل جميع الموسيقات العالم تلا غمس نتناول المجموعات غنفتقا مجموعه يعني وفارت عالميه. ارسنتنا التوفيق عندنا التوفيق كلشي نوزار كلشي مثلا كان الفن غير وخلاص خصها بنادم ايسال الخيران الجد ماشي كيتسمى نقال مجموعه صافي غنمونكا صافي نفتو نسجل نفوت لا يخصها ما نفكي الجمهورات ما فني قال مجموعات ما يقال السبب اللي غنسكن المجموعات ما نرى نسلك من الجمهور
بيدنا هاد السن ما بعد السرسنا يا بعد السرسنا القانون كراتسن ما يقال مجموع ما يقال السبب يزداد إلا كان نشاط إلا كانت نشاط والنشاطات غير كان بلا تجزم بلا كلها غير ترشقات إما احترامات تجزم تسكن مجموعة تبين اللي قدام بيدنا راه يكون انتظر تقل سكرة يعني ما دجتيويم رتفتو ما سيدي استقام مجموعة ارتكام تقام الشعراء صوبات الشعر المليح وداروني لا الشعر هاتي لا الشعراء وانا دارت الديت المجموعات ولا الروايس نتا سي ربي ريغيات القصيدة تلقى كذا كذا راه تكتب في القصيدة على احسن ما يرام طمس تيد غاكودان تلقى موسيقيين تلحن ميخ تلقى موسيقيين ماهرين تلحن ما تلحن وتلاماتي لا الملحنين دا لا الروايس ولا المجموعات اللي راه يلحن الخيران على احسن ما يرام تحاول تسكن بيان اللون تسكن بيان السيل باش كتبع المجموعات غير تسكن كان نسكن تاكلي نفس الشيء ياخد غير نفس الشيء سي با لا بين ادميتنا لان اراسني الا كريضني باش تحاول ما تقميا النوع المدرسه زلو كان الشكل الفاكيت ميدنا رسكان تفاح رسكان بوعويد كاسيرات سكر الليمون باش تختلف اختلف تعرف اما رسكان بوعويد سكر تبلانكي اكوا سيمان وريت تفكر لا فالور غير نفوقني الصبح ربي الناس تفهم اتسكميا اللوني قال خاص اتسكم مدرسه النون غير كان سنه بدات تفهم هو يتمارا ديست مارا ونتنا التوفيق نكوني النصيحه لله انت راني قبلت انا انت راني سامحه ايت ما ديست توقني الصبح ربي ارجون الطلبه هذاك تعاون سجيم تسكر مغابوني القناه باش تزيكيز اشكون كنا نخدم ارجون الطلب الله يجازيكم بخير تسكر جيم تسكر مغابوني باش تزيكيز القناه غير اختينا ربي والسلام عليكم ورحمه الله.